السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ما درتش فيديو بالحق، بغيت نقتص معكم غير شي لحظات، وفي نفس الوقت بغيت نطرح شي اسئلة وبغيتكم تفيدوني في التعاليق. الناس اللي متبعيني ديما، وكنت شاركت معكم فيديو ديال القطيطه ديالي مني ولدات، نزلته تقريبا دابا هادي شي 15 يوم كنظن ولا اكثر، وكانت ولدت لي 4. صافي كنت يوميا كندخل عندها، كنجبرها جالسة مع ولادها كترضعهم مزيانه ديما، دوك 4 هما 4 نيشان. تقريبا 15 يوم، وانا دائما حطاهم في واحد البيت هيدا على برا، دائما كندخل عندهم كنجبر 4 القطيوطات. اليوم تفاجات بجوج زايدين، دخلت كنجبر جوج زايدين، جوج قطيوطات زايدين، و تخلعت، ما نكذبش عليكم تخلعت. كنقول كيفاش منين جاو، مع العلم عندي قطيطه وحده في الدار، والقطه ديالي ما كتمشيش زعما هيدا، ما كتمشيش شي بلاصة بعيدة، باش نقول ربما كانت زعما والداهم في شي بلاصة. دابا عاد جابت دوك جوج. ما عرفتش كيفاش وقع. كنقول سبحان الله، والله العظيم كنقولها عندك يكونوا شياطين بلا جنون، واخا وجههم ملائكي سبحان الله مزيونين. المهم اللي سبق له قاتلو فحال هيدا ولا عنده شي معلومة يعاونني، حيت بصح تخلعت. كنجبر جوج زايدين، كيفاش كانوا 4 ودابا جوج زايدين، منين جاو الله اعلم. وكنت عاقلة يعني، رجعوا الفيديو الاولاني تشوفوا كانت ولدات واحد في الابيض، واحد في الكحل، واحد فيه الصفوريه، واحد مزوق. دابا جوج زايدين، واحد بيض زايدين. وسبحان الله راه خوت، ما تقولش زعما كيتشابهوا كيتعانقوا جالسين مع بعضياتهم، سبحان الله العظيم دخل لي العجب. وبغيت نطرح لكم واحد السؤال دابا، ستاك قلت بقاو فيا عزوا عليا، قلت ربما ما يكونوش كيشبعوا الحليب د ماماهم، حيت هما دابا 6 تبارك الله، وحال واش غيكونوا كيشبعوا الحليب ديماهم. بغيت نعاونهم هيدا بشي حاجة الماكلة، وخفت في نفس الوقت خفت ناديهم ولا يمرضوا ولا يحفظ توقع لهم شي حاجة. بغيت زعما نعطي لهم غير هيدا الحليب ولا فرماجه في شي طاسه، زعما نعاون داك الحليب د الام باش ما عرفتش. ومهم خليو لي التعليق وخليو لي الراي ديالكم، واش زعما الحليب ديال الام كافي ولا نحاول نعاون بشي حاجة. وداك الحليب واش غنديرو في نحطو مثلا غير في شي طاسه هيدا ونخليه يشربوا بوحديتهم، واش غيعرفوا يشربوا ولا خصني ضروري ندير لهم شي رضاعه ولا شي حاجة. المهم الناس اللي عندهم القطوط وكيفهموا في التربية ديال القطوط يعاونوني ويقولوا لي شنو ندير في هذه الحالة هذه. واخا انا زعما خوتي كيقولوا لي غير الحليب ديال الام كافي، انا ما كذبش عليكم بقاو فيا كنقول محال واش غيكونوا كيشبعوا. وسبحان الله العظيم دابا راه بداو كيتحاوروا بيناتهم كيشوفوا، ودوك الجوج تزادوا ما عرفتش منين تزادوا، ما عرفت منين جابتهم، واش سرقاتهم ولا ما عرفتش. سبحان الله مزيونين كيتباوسوا، شوف كيتباوسوا كيتعانقوا ما شاء الله. المهم اللي عنده شي فكرة ولا شي معلومة يقولها لي في التعليق. بقاو فيا والله الا بقاو فيا، وفي نفس الوقت تخلعت منهم، تخلعت من داك جوج اللي زايدين وما عرفتش فين هما هاد الجوج اللي زايدين فيهم. ما حيت كاينين كيتشابهوا كاينين قد قد، كنقول زعما ربما تكون ولداتهم دابا، مستحيل تكون يلاه ولدت 15 يوم وتزيد اخرين. وحتى الا زادتهم لنفترض انها زادتهم غيكونوا ستيتوين، ما يكونوش قد هادو. المهم اللي عنده شي فكرة يخليها لي في التعليق، وقولوا لي شنو واش غنقدر نعاونهم بشي حاجة ولا لا، ولا بلاتي نصبر شوية. هذا مكان، خليتكم على خير، كنتمنى تجاوبوني، حيت بصح هذا فيديو ماشي درت فيديو، لا غير بغيت نبارطاجي معكم هذه اللحظة، وبغيتكم تعاونوني في التعليق. الناس اللي كيفهموا في التربية ديال القطوط يخليو لي التعليق ويقولوا لي كيفاش غنتصرف معاهم. وشكون اللي عنده فكرة منين جاو دوك الجوج؟ دابا هاد الجوج اللي زايدين هما اللي خلعوني. هذا ما كان، خليتكم على خير، مع السلامه.